بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا خاتم محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين تشيراتكم غاية؟ الحمد لله اللي راكم بخير. اليوم بندير لكم حلوة mais خايف بالك تزعفوا مني، ما تزعفوش مني، مكررة بصح معليش نديرها لكم. كاين اللي ما حضروش بها ندير، خاطرش الصابلي اللي درتو للعيد كلاوه صاي كملوه، وانا اللي وليت قاعدة ندير كيما هكا باغي ندير لهم هادي علاه بيلهاو فيها، ومن بعد نرجع مع خواتي نديرو كاطو تاع العيد. معناها الكاطو هذاك اللي درتو البارح كملوه لي نهار وغدوه داك الصباح صاي. اليوم تسمى presque اليوم ما كاينش الصباح هكا. قلت انا ندير حلوة تاع طابع اللي هي حلوة الطورنو. راني دايرتها شحال من مرة في قناة بلقيس، في قناة حلويات معجنات امراة جزائرية، وقلت نديرها اليوم نخليهم يشدوا بها يديهم وخطر نبكر بكري نديرها ونخزن عليهم حلوة العيد. اذا درت كيما هكا ما ندير انايا ونستفاد، ما نتوما ندير لكم وتشوفوا. قعدوا معايا. العبار عندي 3 حبات بيض، انا الحبات تاعي شوية كبار، زوج la levure ما نديروش كامل، ندير وحده ونص خاطرش عندي 3. كاس قل صبع زيت، كاس سكر، مغرف la vanille، قرصة ملح، مبشور تشينا، وولي اكيد فريد. درتي له mélange صافي. واه تشينا. نبداو بسم الله. البيض ندير كاس تاع السكر، حاجة يلهاو فيها باه كي ندير حاجة تاع الصابلي ما يشوفوهاش ما يتولهوش ليه. هذاك الشيء وليداتي. هذا ملح نسيت ما قلتش لخواتاتي، لا قلت لهم في العبار بصح نخلط هاد المقادير نرجع معاكم. البنات انا خلطت بيدي، كيما شفتوني هذاك ال batteur تاعي مرة يخسر مرة يصنع مرة تكلت على يدي. انا خلطت البيض مع السكر حتى دابا مليح. دروك ندير الزيت حتى تحسي باللي السكر تحت يدك ذاب. ها بسم الله. شوية رياض نقصوا الميزان. حركة الحركة بركة. قلت لهم انا فيديو لي انا تصلحت كاطو كملت وما هذوك كنا نعدوا ايام العيد هي منا ولا نصنع وانتم تاكلوا، انا نصنع وانتم تاكلوا، صحتكم انت. معليش يسلمك. شفتو كرا تقول لي يسلمك. كيما كاطو الساكن لازم في العيد الكبير شتي يديروه. يديروه. العيد الكبير الحلويات التقليدية اكثر. بصح ثاني كاين الصابلي ثاني شباب يجي شباب يطبع. ان شاء الله ندير مع خواتاتي الصابلي. ان شاء الله. بغيت ندير صابلي ها خواتكم تاكلوا. نديرو نخليهم يلهوا فيه هذا وندير الصابلي ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. هادشي هذا مبشور تاع الليمون وتاع البرتقال، كي يكون وقت التشينه والبرتقال يبروفيتو. profitez برشي وديري في الفيديو تاعك تصيبي في كلشي. الكسرة الحلوة ثاني الكحك. قلت تسمى ديما هذا ال batteur منين نكون متقلقه بنصنع الحاجة يقول لي هاتي هاني. هذه تاع الفرينة تشيلك ماشي تاع على هذيك نقول لكم ديما الفرينة سيحوها، عمركم ما تروحوا ديروا الفرينة من الشكاره ولا من الساشيه للحلوه تاعكم، معناها دائما العجاج تشيلات. على هذيك ما حليت جهة راني مقابله التقن ونعجن، حليت جهة وخليت جهة. بسم الله نبداو الفرينة دروك. فرينه في الحقيقة ما شاء الله تاع كاطو روعه. الكسرة تجي بصح دي وجيبي كاع ما تتعبيش وتقاعي تربي لك العلك. هذه واحدة كامل. راني دايرة 3 حبات بيض، معناها كل حبه كل sachet في 2 حبات بيض. صافي اللي قاعدة تاع البيض، تاع الخميره مع البيض. الخميره مع البيض. 2 مقابل 1. شتو الصابلي شخاطر تنقصوا فيه؟ علاه؟ الصابلي هو اصلا كاين اللي كاع ما يديروش la levure. واه. وكاين اللي يدلو وكاين ما يجي خفيف، وشي خطرات الطوابع يحكموا علينا ما نديروش الخميره بزاف. ما يروحش الرشمه. صافي، شحال درتي من الباطا؟ 1.5. زوج، 1.5، 1.5. راه يعرفوا تشيرت، surtout جدد تشيرت صغرت. هي السيحيه ونرجعو معاك. قسمت العجينة البنات على زوج، جبت الكمية هذه هيا، وخلوه غليظ شوية سمين. هو راه فيه la levure، بصح كي يجي سمين يجي شباب. هو طونو ال charme تاعو كي يكون سمين. كيما هكا. كيما هكا بزاف. طابع هذا المرة بينك بطابع واحد. لا بيديروا له طيب، خلوه كيما هكا وطيبوه طيب. راكم بغيتو بيضة، بغيتو خوخيه bleu، وإلا بغيتو ديروا له السكر ديروا له السكر ثاني. بغيتو ديروا حاجة اقتصادية غير السكر كيما هكا وغطسوه في السكر. والكاطو تاع طونو ما نديروش فيه بيض كي نبغيو نديرو السكر ولا حاجة. وإلا بيديروا البيض doré، ديروا تبغوا احمر من فوق doré، هيا جيبوا الاصفر تاع البيض وخلطوا مع شوية قهوة شوية la vanille على حسب ما حبيتو. البنات هاد طبعا طلع نديرو ovale، طلع نديرو مدور. كل خطره تبدلوا ولا؟ كل خطره يتبدل الشكل تاعو. صح، قلت لهم الا بغيتو ديروها خوخيه. صح، كاين خوخيه، كاين اللي يقول اي rose، كاين اللي يدير خوخيه كي يقولوا لها couleur. كاين rose bébé، كاين rose. ودي couleur تاع بكريه، كاين اللي بعض المناطق يقولوها واللي يسمعها يقول تاع السوق. لا، هي حلوة السوق، كنا نقولوا لها rose كيما حلوة السوق. لا. تاع السوق، تاع السوق الاسبوعي كيما نقول. على واحد الفاكهة كليناها دلاعيه. Oui، شتي؟ كاين rose، هي ورده، هي دلاعيه كيما بعض المناطق يقولوا دلاعيه. ويقولوا حنيه، حنيه وعسليه. حنيه كشغل ريحه الاصفر. العسلي. كريم. العسلي كيما نقولوا كيما نقولوا كروفيت، على حال الكروفيت. وكان يقولوا حنيه عسلية. اش هذا؟ دروك عندنا موف، عندنا شحال من لون. كان يقولوا درجات. درجات، نقولوا موف حامق بكري ولا foncé و clair. دروك كاين ال mauve، ال mauve هذاك، كاين الموف تاع aubergine اللي جاي رايح اللون تاع الدنجال كيما نقولوا الباذنجان. كان يقولوا له الدنجال وكان يقولوا الباذنجان، الباذنجان. هاو درتيه دويره ودرتيه الاخر. واه. صح. قلت لكم راه يتبدل. يعني شوف فيها. خلوا العجينة طرية، ما تيبسوهاش باه الحلوة تاعكم تجي طرية. وريها تشوفي بين صباعك تعي. تلصق تلصق، بصح ما نقولوا ما تلاخوش في صباحتك. ديريهم دويرات عجبوني. يتغير الشكل تاعو. نعم. هيا نديرو الاصفر تاع البيض، نديرو doré من فوق. بغيتو ديرو السكر، بغيتو ديرو حلوة تاع ال vermicelle. انا بغي ندير حلوة تاع ال vermicelle. هيا كملي كملي هكا لما تحتو دائر. دائر. Essentiel انا بغيت اليوم ندير طابع واحد، ما بغيتش ندير انواع. هنايا رانا طليناه بالبيض والاصفر تاع البيض، ودرنا شوية la vanille، درنا شوية قهوة كحلات تكوني مطيبتها في دارك، ودرنا حلوة تاع ال vermicelle تزيين اختياري. وراك راح تضرب الكوش تاع المدينة. والله يا الصيف راه عندنا تشيرات الحمان كما يقولوا، ما نقولكش تشيرات. هذا هو الكاطو تاعنا طاب ما شاء الله، بسم الله. ديروه يشدوا به يديكم. بديروا الصابلي وخزنوا بتخلوه للعيد ان شاء الله. شاهد خواتاتي في الجنة، اكثر يبغوه بالقهوة حليب وخفيف وناشف، خير من الحلويات هذوك تاع الشيكولاته، هذوك بريستيج، هذوك تاع الاتاي تاع. هيا بصحتكم، صحتكم وعواشيركم. لا شريتو الخرف و ها وبين كل واحد الحاجة. قولي. واش فرانا في وقت الحجاج. واه. كاطو ستاك ماشي يدو الحجاج. واه يدو الحجاج اللي بغى. خاصنا نعاودوه. اللي مازال دوه cadeau للحجاج اللي راهم رايحين. اللي مازال ما راحوش ان شاء الله. معاهم ان شاء الله. هكا يرفدوا حبه في يديهم، العقبة لكل واحد يتمناها ان شاء الله. امين يا رب. انا وحده منكم تشيفت. ان شاء الله يا رب كاع يتمناوها ان شاء الله. امين يا رب. وان شاء الله كاع يوصلوها. راهي تبكي، عاد تتمنى اللي فيها تبكي. لا ان شاء الله كي اليوم ان شاء الله هذه الدمعة ان شاء الله توصلك هي ان شاء الله يا ربي. امين يا رب اجمعين. حنا وكل واحد دارها في باله ان شاء الله عمره ولا حجه ان شاء الله، الله ينولها له. تشيره تاني كي قلحتو كيما ها حامي، يعني جبتو هكا وتسمعوا بيش. بسم الله ما شاء الله، هكا حامي، شوفوا تجي روعه. شاهد خواتاتي بالجن، ديروا ما تندموش بالمقادير تاعي هادو اللي درتهم لكم، وشوفوا لا جاكم مليح ردوا لي الخبر. اللي عجبكم الفيديو ديروا لنا j'aime، ديروا لنا partage مع صحاباتكم خواتاتكم، ديروا العيد الكبير كما فطروا به الذباح ان شاء الله باذن الله. نتلاقى في فيديو واحد اخر، في حلوة واحدة اخرى، في عجين من المعجنات، امراة جزائرية. كما قلت لكم، الى عجبكم الفيديو ديروا لنا partage، ديروا لنا j'aime، بيطلع الفيديو، بتنتشر القناة، بيكون التفاعل من عندكم، الاستمرارية من عندنا باذن الله. نتلاقى في ساعة خير. اللهم صل وسلم على سيد الخلق محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.